وعلى آله وصحبه أجمعين. في هذا المساء وفي هذا المكان المبارك نلتقي كالعادة نسمع من أهل الخبرة وأهل العلم ونتحاور معهم في شتى مسالك العلم وشؤون الحياة. بداية أرحب بضيفنا الكريم وبكم جميعا، وأشكر مضيفنا صاحب هذه الديوانية الأسبوعية المتميزة الدكتور عبد المحسن بن فراج القحطاني الذي أتاح لي هذه الفرصة الثمينة في هذا المساء لإدارة هذه الجلسة المميزة. ضيفنا في هذا المساء هو أخي وصديقي الدكتور محمد سالم الصبان، من أبرز رجال الاقتصاد وخبراء البترول على المستوى المحلي والدولي، والذي عمل مستشارا لوزير البترول في المملكة العربية السعودية كمتعاون في البداية، ومن بعد انضم بصفة رسمية لوزارة البترول. عرفت الدكتور محمد من خلال حضوره لعدد من المؤتمرات عندما كنت مندوبا للمملكة لدى منظمة الطيران المدني الدولية في مدينة مونتريال بكندا، حيث مقر المنظمة الدولية. ومن خلال متابعتي لنشاط الدكتور محمد في عدد من المؤتمرات والندوات المحلية أيضا، عرفت الأستاذ الصديق الخبير عن قرب، وهذا شرف أعتز فيه كمواطن في الدرجة الأولى وكإنسان، أنه من بين أبناء جلدتي ومن أخواني من يشرفني ويشرف وطني ويشرف مجتمعي عندما يقف في المحافل الدولية ويتكلم وينال الاحترام، لأن هناك من يتكلم في بعض المناسبات ولكن ما ينقص أنه هو يكسر الحضور. الدكتور محمد كان من النوعيات التي كسبت السمعة والحضور، وأيضا استطاعت أن تنفذ الخطة الموكلة إليه. الدكتور محمد رجل أكاديمي وإداري من الطراز الأول، منظم وهادي الطبع، حصيف المنطق، يحضر لمادته بعناية خاصة ويطرح آراءه التي تعبر عن عمق المعرفة وسعة الاطلاع والتمكن من المواضيع التي يتعامل معها، محاضرا ومفاوضا ومحاورا ومنافحا عن سياسة المملكة البترولية في المؤتمرات الاقتصادية والمحاضرات في أرقى جامعات العالم، من بينها جامعة هارفارد وغيرها من الجامعات الشهيرة، والبرامج الإعلامية التي شارك فيها، وقبل ذلك أستاذ الاقتصاد في جامعة الملك عبد العزيز. جرت العادة أن يكون منصب المستشار شرفي أكثر منه عملي ديناميكي، يتعامل مع الأحداث ويتابع التقلبات والمواقف السياسية في العالم بشكل جدي. فكم من المستشارين في الوزارات لا تسمع لهم أثرا يذكر، ولكن الحالة خلاف ذلك في وزارة البترول والمعادن لأهمية الطاقة عالميا والبترول الذي تشكلت حضارة الإنسان في العصر الحديث حوله. لقد شكل منصب المستشار لوزير البترول في المملكة العربية السعودية علامة بارزة في مسيرة الدكتور محمد الصبان. صفة المملكة أكبر منتج للطاقة البترولية في العالم، وكل من له علاقة بها ويتحدث باسمها في المحافل الدولية يشد الانتباه ويصغى له لكل كلمة يقولها أو تصريح يدلي به لوسائل الإعلام
العالمية. وهذا شرف رفيع، اختيار موفق من قبل وزارة البترول التي أحسنت الاختيار عندما وضعت ثقتها في الرجل المناسب للمكان المناسب أيضا، ليعبر عن وجهة نظر المملكة في مجال اختصاصه حسب المهمة التي يطلع بها في المحافل الدولية. في الواقع الحديث يطول، ولكنني بأحاول ألا أستبق الأحداث وأخذ من الوقت الثمين الذي نحن أمامه في هذه المساء، وحتى لا أطيل عليكم في ذكر مناقب صديقي وأخي ضيفنا الكريم الذي هو في الواقع غنيا عن التعريف بنشاطه المميز في كل محطات حياته الحافلة بالعطاء والتميز. أنتقل إلى لمحة سريعة عن السيرة الذاتية، وهي مختصرة جدا وموجودة على موقع الدكتور في الإنترنت. الدكتور محمد سالم سرورالصبان ولد وتلقى تعليمه الابتدائي والمتوسط والثانوية في مكة المكرمة، وحصل على درجة البكالوريوس في الاقتصاد بتقدير ممتاز، وكان الأول على دفعته، وذلك من جامعة الملك عبد العزيز بجدة في عام 1974. لسنا بعيدين، أنت في عام 75، أنا في عام 75 وأنت في عام 74 يا دكتور. سنة من لندن وأنت بجامعة الملك عبد العزيز. وعين معيدا بها في عام 1975. حصل على درجة الدكتوراه في الاقتصاد من جامعة كولورادو عام 1983. استاذ الاقتصاد بجامعة الملك عبد العزيز من عام 1983 إلى عام 1996. عمل مستشارا غير متفرغ لوزير الصناعة والكهرباء من عام 1983 إلى عام 1986. عمل مستشارا غير متفرغ أيضا لوزير البترول والثروة المعدنية من 87 إلى 97 ميلادي. انتقل بصفة دائمة للعمل ككبير المستشارين الاقتصاديين، هنا حطوا خط تحت كلمة كبير المستشارين الاقتصاديين، لوزير البترول والثروة المعدنية منذ عام 1997. شارك ضمن الوفد الرسمي للمملكة في العديد من الاجتماعات الوزارية واجتماعات اللجان المختلفة بكل من منظمة الأوبك والأوابك. كان المفاوض الرئيسي للمملكة في إبرام اتفاقية الأمم المتحدة للمناخ منذ عام 1991. فاوض باسم المملكة في إبرام بروتوكول كيوتو عام 1997 في اليابان. أصبح رئيس وفد المملكة في المؤتمرات الأمم المتحدة للمناخ، في مؤتمرات الأمم المتحدة للمناخ منذ عام 1997. كان عضوا بالهيئة الاستشارية للمجلس الاقتصادي الأعلى منذ نشأته ولأربع فترات متتالية. عضو هيئة تنظيم خدمات الكهرباء والإنتاج المزدوج لفترتين. عضو مجلس الطاقة العالمي. عضو مجلس الطاقة العالمي. هناك مجلس عالمي للطاقة، ونحن اليوم نجمنا كان عضو في ذلك المجلس منذ عام 2000. عضو اللجنة الدائمة للطاقة الجديدة والمتجددة التابعة للأمم المتحدة. رأس المؤتمر الدولي الأول لآلية التنمية النظيفة والذي عقد في الرياض عام 2007. رأس وفد المملكة إلى اجتماع القمة الذي عقد بمشاركة رؤساء 25 دولة حول المناخ والطاقة في مدينة كوبنهاغن بالدنمارك عام 2009. أصبح نائب رئيس مؤتمر الأمم المتحدة للمناخ منذ عام 2008. رأس المجموعة الآسيوية في الأمم المتحدة منذ عام
2009. عضو مؤسس بمجموعة الأغر للفكر الاستراتيجي، عضو في العديد من اللجان المحلية والدولية الأخرى، شارك في العديد من الاجتماعات والمؤتمرات المحلية والدولية كمتحدث رئيسي بأوراق عمل، وساهم بالعديد من الأبحاث والدراسات والمقالات في مختلف الدوريات العلمية والمجلات والصحف داخليا وخارجيا. بعد هذه السيرة التي هي في الواقع مختصرة، الليلة نحن أمام قامة سعودية عالية في مجال اختصاصها وفي شؤون أهم موضوع يهم البلد ويهم العالم، وهي صناعة البترول التي تكيفت حضارة الإنسان حوله في العصر الحديث. الآن أترك الكلمة للمضيف ليقول كلمته، ومن بعد أعود لأعطي الكلمة لضيفه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الحاضرون ورحمة الله وبركاته. وما كنت أعلم هذه العلاقة الحميمة بين الأستاذ الدبلوماسي سعيد فرح الغامدي وبين عريسنا الدكتور محمد سالم سرورالصبان، ولكني كنت فرحا بهذا الاختيار بأن يدير الأستاذ سعيد هذه الجلسة. ماذا أقول بعد هذا الحديث الذي استمعتم إليه؟ محمد سرورالصبان رجل أديب وتولى اقتصاد البلد، عم الرجل هذا. والدكتور محمد سالم الصبان رجل اقتصادي وأدب الاقتصاد، وستسمعون ذلك من محاضرته. أستاذ معالي الدكتور مدني علاقي يعرفه أكثر مني ويقيم الرجال، وأنا سعيد بهذا الحضور الذي جاء من مكة ومن الطائف، وخاصة واسمحوا لي إذا قلت للاسم الأستاذ الدكتور علي القرشي. واستغربت هذا المجيء، رجل مهموم بالنص وشؤونه، فإذا به يأتي إلى الاقتصاد عنوة من الطائف. فأهلا وسهلا بك وبصحبك، وأهلا وسهلا بمن قدم من جدة ومن مكة. وحيث أننا هذا الليل سنخترق النظام، ففيه شخص صنع اسمه بنفسه، اسمه فني، صهيب العاصمي. عنده أبيات من الشعر، فليتفضل ليلقيها على أسماعكم. تفضل يا صهيب معي. وليس اسمه صهيب العاصمي، اسمه محمد. تفضل. كيف؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. يظل تاجا وعلما باختراق النسب. البترول وخبرة الصبان. حدث بما أولاك ربي من نعم، واخلص إليه عبادة ثم استقم. لا تحصيها عددا وكن متدبرا، بالحمد والشكر استدامة ذي النعم. حدث بما أولاك ربي من نعم،
واخلص إليه عبادة ثم استقم، لا تحصها عددا، وكن متدبرا بالحمد والشكر استدامة ذي النعم. وطني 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 اصطفاه الله خيرا فارتقى، علما يرفرف فوق هامات الأمم. زيت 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 هو البترول، والله الذي سبحانه رزاق ما أعطى وتم، وبه حضارتنا زهت وتقدمت حتى بلغنا قمة تعلو القمم. هو مصدر الطاقات كنز دونه، كم للأماني نحوه تسعى، وكم أسراره إن شئتم إعلانها، ينبئكم الضيف الخبير بما ألم. حيوا معي فد المسيرة، واحتفوا بمحمد الصبان من أضحى العلم. حيوا معي فد المسيرة، واحتفوا بمحمد الصبان من أضحى العلم. نجم ومنزله السماء وحسبه، فخرا يشار إليه كالطود الأشم. شكرا للجميع. لعلها المرة الوحيدة الذي تقال فيه قصيدة، والمحاضرون السابقون ومنهم من حضر سيطالبون بصهيب العاصمي ليقول فيهم شعرا. صهيب اسمه صهيب العاصمي. وأعطي الميكروفون لرئيس جلستنا الدبلوماسي سعيد فرح القامدي. ودائما أنا أركز على الدبلوماسي وأسقط المهندس، ما أدري. تفضل. شكرا. لا لست أدري إذا كنت أستحق لقب الدبلوماسي، لأنني أنا يعني أحيانا أكون صريح أكثر من اللازم. على أي حال، نحن الليلة يعني بصراحة سعداء نحتفي في حضرة مجموعة نخبة متميزة، وعلى رأسهم معالي الدكتور مدني علاقي الذي له علاقة وطيدة بالكثيرين، ولكن على وجه الخصوص في هذا المساء بعريسنا الليلة. أنا لما بدأت أبحث في الخلفيات الموضوع وجدتني محتار في أي الاختيارات، ولكن الآن أترك المجال لعريسنا الليلة ليتحفنا. المجال مفتوح أمامك، تكلم قد ما تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في البداية أود أن أقدم شكر الجزيل لسعادة الأستاذ الدكتور المحسن القحطاني، مؤسس هذه الديوانية أو المنتدى، لاستضافته لي في هذه الليلة المباركة. كما أشكر سعادة زميلي الأستاذ سعيد الغامدي الذي قدم بعض النقاط التي قد لا أستحقها. وأنا هنا أعتز بوجود معالي الدكتور أستاذي الدكتور محمد العلاقي، وهو أستاذي وأفتخر بأنه أستاذي. وشكرا لصاحب القصيدة، كانت قصيدة جميلة وأعتز
أعتز بها، وكونها ظهرت وخرجت من أخ عزيز فإنها تلقى لدي كل محبة وترحيب. بسم الله الرحمن الرحيم. موضوعنا اليوم هو تطورات أسواق البترول، وسأحاول أن أعطي لمحة تاريخية كيف أن وصلت أسواق البترول إلى ما وصلت إليه الآن، وأتطرق فيما بعد عن دور الأوبك أو منظمة الأقطار المصدرة للبترول في هذه الأزمة الحالية، ولماذا لم تتحرك بالصورة التي كان يعتقد بعض المراقبين خارج منطقة الأوبك أن تعمل الأوبك في إطارها. فيما بعد سأتطرق إلى مسألة الآثار الإيجابية والسلبية على كل من الدول المستهلكة والدول المنتجة ومنها المملكة العربية السعودية في نتيجة لانخفاض أسعار النفط. وفي النهاية سنتطرق لبعض النقاط الخاصة كيف نحصن اقتصادنا السعودي وكيف نعمل على أن يستمر في الإبحار بسلام في ظل هذه الموجة العاتية التي تمر وتعصف بسوق النفط العالمي. التطورات التي حدثت في سوق البترول ليست بالجديدة. أسعار البترول كما نعرف مرت بفترات مختلفة. كانت الفترة الثمانينات حينما وصلت لأعلى قمتها في القرن الماضي، ووصلت إلى 32 دولار إلى 35 دولار في عام 81. ومن ثم حينما لم يلتزم أعضاء منظمة الأوبك بحصصهم، طالبت المملكة وبعض الدول الأعضاء أن تبحث عن حصتها في السوق بعد أن تدهور نصيب المملكة في الأسواق من مستوى 11 مليون برميل إلى أقل من 3 مليون برميل يوميا في عام 85. ولذلك انخفضت أسعار النفط في عام 86 إلى أقل من 10 دولار، وكلنا يذكر هذه المرحلة. بعدها طبعا الأسعار استمرت في حدود 18 20 أقل من 20 إلى أن اختتمت القرن الماضي الميلادي الماضي في حدود 20 دولار. لكن ما حدث وهو حدث معروف وتاريخي، وهو الحظر البترولي العربي في عام 73 على الدول التي ساندت إسرائيل وقتها، وكان صاحب هذا الحظر هو المغفور له الملك فيصل رحمه الله. بدأ ينبه العالم الغربي بأن هذا البترول قد تعمل بعض الدول على استخدامه للابتزاز السياسي، ولذلك كونت وقتها ما يسمى بوكالة الطاقة الدولية IEA International Energy Agency. وهذه الوكالة كانت تعمل منذ 73 وإلى الآن وإلى غد على أن تقلص من واردات الدول الغربية الدول الأعضاء فيها من البترول، وبالذات من بترول الشرق الأوسط، وبالذات من بترول منطقة الخليج العربي. واستمرت في هذه الجهود. طبعا هي لم تنجح في هذه الجهود لفترة طويلة، لأن الإدمان على النفط في الفترة الماضية ولا زال في جزء كبير منه كان هو الأساس، يعني كان إدمان بشكل كبير، ولم تتوفر البدائل التي كان يمكن أن تحل محل البترول. لكن أيضا الأسعار المنخفضة نسبيا لم تزد عن 20 دولار خلال العقود الثلاثة الأخيرة من القرن الميلادي الماضي لم تشجع على مزيد من الاستثمار لإيجاد مزيد من البترول ومصادر الطاقة الأخرى والحد من الاستهلاك.
لكن ابتداء من عام 2005 ارتفعت الأسعار إلى 55 دولار للبرميل، واستمرت في الارتفاع والارتفاع التدريجي إلى أن تجاوزت 100 دولار في عام 2010 2011 2013 والنصف الأول من عام 2014. بقاء الأسعار فوق مستوى 100 دولار أدى إلى تسريع أمرين. الأمر الأول هو تسريع تقليص استهلاك البترول وتحفيز مزيد من إجراءات ترشيد استخدام الطاقة، والإسراع بالتحول إلى بدائل كنا نضحك عليها مثل بديل السيارة الكهربائية. الآن أصبحت السيارة الكهربائية تحتل مكانتها في قطاع النقل، وانخفضت تكلفتها بشكل كبير، ونجد الآن الانفراستراكشر التجهيزات الأساسية للسيارة الكهربائية، وهي مثال واحد للسيارة الكهربائية في كثير من الدول الأوروبية وغير الأوروبية، في اليابان تجدها في الشوارع التي تستطيع أي سيارة تقف هناك وتشحن هذه السيارة. في الواقع هنالك 22,000 محطة شحن كهرباء السيارة في اليابان، وهي أكثر من محطات تزويد الوقود في اليابان. وأيضا بالنسبة للبطارية الآن أصبحت تقطع مسافات طويلة دون الحاجة إلى شحنها بين الحين والآخر. هذا مثال واحد، طبعا هنالك العديد. طبعا لو تطرقنا لقطاع النقل العام في الدول الصناعية بشكل رئيسي وحتى الدول الصاعدة النامية مثل الصين والهند والبرازيل وغيرها، نجد أن النقل العام بأكمله يعتمد على الطاقة الكهربائية ويعتمد في جزء منه على الغاز الطبيعي، ولا يستخدم البترول في قطاع النقل العام. النقل العام مقصود به القطارات والأتوبيسات الكبيرة إلى آخره. لكن بقيت السيارات الصغيرة تعتمد على النفط. طبعا خلال السنوات من السبعينات إلى نهاية القرن الماضي وجدنا أن الدول الصناعية استطاعت أن تقلص من استهلاك مختلف القطاعات من استهلاكها من النفط، وأصبح قطاع أصبح النفط يستخدم بصورة رئيسية في قطاع المواصلات، قطاع النقل. أما بقية القطاعات فصار استهلاكه هامشي مقارنة بقطاع النقل. والآن الجهود الدولية هي لإيجاد البديل الحقيقي والكامل للنفط في قطاع النقل. ولذلك حينما ذكر أحمد زكي أماني الله يديله الصحة والعافية، حينما ذكر بأن عصر الحجر انتهى ولم ينتهي الحجر، وأتبعها بأن عصر النفط سينتهي ولن ينتهي النفط، هو أقرب إلى الحقيقة، ونجد أنه قد اقترب من الحقيقة شيئا فشيئا. الآن الطلب العالمي على النفط في الدول الصناعية، في الدول الأعضاء في منظمة التعاون الاقتصادي والتنمية، قد وصل ذروته في عام 2008 وبدأ في الانخفاض والانخفاض التدريجي. ما يبقي على الطلب العالمي في ارتفاعه الحالي هو الدول الصاعدة التي بدأت تنمو، لديها عدد سكان كبير مثل الصين مثل الهند. هذه الدول تحتاج، لا زالت في نموها الأول. طبعا الاقتصاد الصيني تقدم بخطوات سريعة وكبيرة جدا، لكن لا زال شره باستخدامه لمصادر الطاقة المختلفة ومنها البترول. لكن أيضا الصين والهند وغيرها من الدول الصاعدة وبقية الدول النامية لا زال بدأت الآن تتبع أساليب ترشيد استخدام الطاقة، لا تود أن تكرر أخطاء الدول الصناعية الأخرى، وبدأت أيضا تتجه للمصادر الأخرى. إذن وجدنا أن فرصة ارتفاع أسعار البترول
من 55 إلى 115 دولار خلال فترة ال10 سنوات، هذه قد أدت إلى فقدان 8 ملايين برميل يوميا من الطلب العالمي إلى غير رجعة. بمعنى أنه كان المتوقع أن يصل الطلب العالمي على البترول حوالي 110، الآن هو في حدود يعني 93 94 مليون برميل. كان المفروض انه يوصل الى 110 في العقد القادم، لكن ال8 ملايين برميل يوميا افتقدناها خلال ال10 سنوات الماضيه. وحتى معدل نمو الطلب على البترول في الفتره الحاليه بينمو بمعدلات طفيفه جدا. استطاعت الدول ان تفصل العلاقه بين نموها الاقتصادي واستهلاكها من النفط. بالعكس الدول الصناعيه، الدول الOECD كما ذكرت، هذه الدول بتنمو اقتصاديا، لكن نمو الطلب على البترول هو بالسالب. فهذه الحصيله انه اذا الصوره انه الطلب لم يعد كما كان، والانخفاض كبير وكبير جدا في معدلات نمو الطلب. انا لا اقول انه وصل الى نمو سالب، لا زالت الدول الناميه بتسحب معها الطلب انه يكون ايجابي، في نمو ايجابي. لو اخذنا جانب العرض، الاسعار المرتفعه خلال 10 سنوات شجعت على المزيد والمزيد والمزيد من الاستثمارات في النفط التقليدي وغير التقليدي. حنشرح ما المقصود بغير التقليدي. هذه الاستكشافات كانت معروفة سابقا، ولكنها كانت مرتفعة التكاليف، وبالتالي لم يجرؤ في ظل الأسعار المنخفضة في القرن الميلادي السابق، لم يجرؤ أحد أن يتطرق لهذه الحقول، بعضها في أعماق البحار، في غرب أفريقيا، في جزر الفوكلاند الأرجنتينية سابقا ويمكن لا زالت أرجنتينية، في البرازيل، في بحر الشمال، في الجزء الخاص ببريطانيا، مناطق عميقة جدا. لولا أن الأسعار هي أعلى من 100 دولار لما تمكنت هذه الشركات من الاستثمار. أيضا الأسعار ارتفاعها من 55 إلى 115 دولار في فترة ال10 سنوات كنا نسمع عن الغاز الصخري والنفط الصخري، لكن كنا نعرف بصعوبة استخراجه، وأنه هذا استحال أن يستخرج. ولكن في ظل الارتفاع السعري وفي ظل البحث الدائم، هذه الدول لا تعرف التعب، تبحث باستمرار في تطوير تقنيات تساعدها على تخفيض التكلفة وتساعدها على استخراج ما كان يتصور أنه لا يمكن استخراجه. ومن ضمنها النفط الصخري الذي قبل 6 سنوات لم يكن أحد يسمع عنه. في أحد سمع عنه قبل 6 سنوات؟ لا، أنا بجيب نفسي. لكن هذه حقيقة. السبب فيها طبعا هنالك تقنية تسمى الهوريزونتال دريلينج، الحفر الأفقي. هذه التقنية بتحفر في مكان وتستطيع أن تمشي، بتسحب بالأنابيب إلى أنابيب الحفارات طبعا إلى مسافات تزيد عن 10 كيلومتر، وتبحث عن البترول الصخري وتعمل في نوعين من الحفر، الحفر الجاف والحفر الهيدروليكي الذي يستخدم المياه